السلام عليكم أصدقائي. اليوم سنرى في هذا الفيديو une introduction générale sur les règles de BAEL. اللي غنشوفو فيها les états limites، وغنشوفو فيها les combinaisons d'action، وغنشوفو تا les caractéristiques mécaniques des matériaux ديال البيطون et d'acier، وغنشوفو les hypothèses de calcul. Le BAEL signifie que le béton armé en état limite. Le B signifie le béton هو الخرسانة. كما نعرفوا أن الخرسانة c'est un mélange عبارة عن خليط ديال الإسمنت لو سيمون بلس الرمل لو سابل بلس لي غرافيي الحصى بلس لو الماء بلس لي زادجيفون إضافات، وهذا كله كيكون لنا الخرسانة أو لو بيطون. من أجل التذكير الأشياء خصنا نعرفوهم. لا كومبريسيون هي ملي كيكون عندنا هاد الأسهم في اتجاه واحد كيعطينا واحد لا كومبريسيون انضغاط، يعطينا واحد الانضغاط، هذه هي اللي كنسميوها لا كومبريسيون، كنسميوها لا كومبريسيون. أما بالنسبة لا تراكسيون هي الشد. لا تراكسيون كيكون عندنا واحد الشد هنا وهنا، سي اون تراكسيون. إذا هادو خصنا نعرفوهم قبل ما ندرسو سي كوا لو بيطون، حيت لو بيطون كيصبر لينا في لا كومبريسيون، كيلعب بواحد المقاومة، كيتميز بواحد المقاومة عالية في لا كومبريسيون. هي الضغط كيتميز لنا بلا كومبريسيون ديالو، ولكن هو ضعيف في لا تراكسيون. في لا تراكسيون هو ضعيف في لا تراكسيون في الشد. إذن لهذا علاش كنستعملو لي زارماتور لي زاسيي، هو الفولاذ اللي كيكون في الخرسانه او لو بيطون. لهذا علاش كنستعملو لي زاسيي، حيت لي زاسيي كيتميزوا لينا بواحد كيتميزوا بلا تراكسيون ديالهم، حيت لانه كيخدم في لا كومبريسيون و لا تراكسيون. لهذا علاش كنديرو كيكون في لو بيطون باش يكون اكثر مقاومه. حيت في حالة هنا مثلا ملي كندرسو هنا كنشوفو هنا في هذه الحالة أن لو بيطون ما فيش الحديد لداخل، كيكون عندنا واحد لا غيبتور. هاد لا غيبتور كتسبب لنا في انهيار المبنى، حيت ملي كنطبقوا عليه واحد القوة ديال هنا كيتسبب لنا في واحد الانهيار ديال المبنى. لهذا ملي كنستعملوا لي زارماتور ديالنا، ملي كيكونوا لي زارماتور كيكون عندنا من لي زارماتور هنا، كنلاحظوا انه كيكون اكثر مقاومه. لو بيطون كيخدم مزيان. لهذا هنا فاش كنديروا لي زارماتور علاش سمينا لو بيطون ارمي، لانه كيكون اكثر مقاومه. حتى هنا كنلاحظوا ان في لا كومبريسيون ان لو بيطون راه خدم لنا في لا كومبريسيون هنا، خدم لينا مزيان، شتي في لا كومبريسيون في الانضغاط. ولكن هنا كنلاحظوا ان الحديد خدم لنا في هذه البلاصه في لا تراكسيون، شتي في لا تراكسيون هنا خدم مزيان، كنلاحظوا ان هنا خدم في لا تراكسيون مزيان. باش كنعرفوا ان لو بيطون كيتميز لينا بلا مانيابيليتي ديالو، التشكيل ديالو، وكيتميز بلا ديورابيليتي ديمومه ديالو، وايضا كيتميز لينا بلا ريزيستانس ميكانيك، المقاومه الميكانيكيه ديالو مزيانه، وايضا لا ريزيستانس دو فو، المقاومه للنار، ان لو بيطون كيلعب دور مزيان في مقاومه النار. وايضا ليزولاسيون اكوستيك، حتى هو كيخدم مزيان في ليزولاسيون اكوستيك، العزل الصوتي. وايضا انه ايكونوميكمون مزيان، في الاقتصاد ديالو راه مزيان رخيص. اما بالنسبه لي زاسي انه كيخدم في لا كومبريسيون وكيخدم في لا تراكسيون، لهذا كنستعملو باش يكون لو بيطون ارمي اكثر متانه، اكثر مقاومه في الزلازل وفي اي حاجه باش يكون مزيان. وايضا كنعرفوا ان بالنسبه لو بيطون ارمي اون ايتا ليميت، ان خصنا ان ما نتجاوزوش هذيك ليطا ليميت. هذه ليطا ليميت الا تجاوزناهم غتكون واحد لا غيبتور كما شفنا هنا، غتكون عندنا اون غيبتور انهيار المبنى اللي غيكون. حاجه اللي خصنا نعرفوها دابا غناخذوا مثلا دابا انا ليمون. هاد ليليمون اللي وريتكم دابا انا ليمون، هاد ليليمون مثلا
ان كور مثلا طبق لي عليه اون فورس اكستيريور، هاد لي فورس اكستيريور كتعرف ان الا طبقنا هاد لي فورس اكستيريور على هاد الجسم، هاد الجسم يقدر يكون ان بودر، يكون ان دال، ولا يكون ان بوطو كما بغا يكون. هاد الجسم كنبقاو نطبقوا عليه سي فورس لا، كنعرفوا ان الجسم الى كريي كنعرفوا ان الجسم الى ديفورمي ولا ديبلاسي في الداخل ديالو، كيتديبلاسو كيديفورما وكيتكرياو دي كونترانت انطلاقا من دي كونترانت دو سوليسيتاسيون اللي طرات لهاد الجسم، فكيطراو في الداخل دي كونترانت. هاد لي كونترانت مثلا اللي كيطراو في الداخل كنسميوها كونترانت دو سوليسيتاسيون. مثلا هاد لي كونترانت اللي طراو هنا كنلاحظوا ان الجسم راه طراو فيه ديفورماسيون وطرات فيه ان ديبلاسمون. اللي خصنا نعرفوا ان هاد الديفورماسيون والديبلاسمون اللي طرا هنا خاصو ما يديباسيش لينا هاد الكور. مثلا كنعتبروه مثلا هاد الكور لو بيتون ارمي، مثلا هاد الكور مثلا لا كونترانت ديالو لا كونترانت مثلا نسميوها لا كونترانت ام ديال الماتيريو. هاد لا كونترانت دو سوليسيتاسيون ما خاصهاش ديباسي لينا لا كونترانت دو ماتيريو. لا ديباسات لينا لا كونترانت دو ماتيريو، لا ديباسات لنا ليطا ليميت ديال الماتيريو مثلا لا كونترانت ديالو، راه غاي عندنا ان بروبليم، كاين واحد المشكل، تقدر طرا اون روبتور، طرا شي حاجه في الجسم. لهذا خاصها لا كونترانت ما خاصهاش ديباسي لنا ليطا ليميت ديال لا كونترانت ديال الماتيريو، ديال هاد الماتيريو اللي عندنا هنا. اذا كما قلنا ان لا سوليسيتاسيون لا سوليسيتاسيون كتطبق لنا على الجسم، لي زيفور ما كيطبقوا لنا على الجسم، كنلاحظوا انه كيكون عندنا واحد اون كونترانت دو سوليسيتاسيون كتكون على الجسم هنا، اللي كتادي ليه كتكون واحد لا ديفورماسيون واحد لو ديبلاسمون في داخل الجسم. خاصنا هذيك لا كونترانت ديال الماتيريو دائما خاصها تكون كبر من لا سوليسيتاسيون. دائما لا كونترانت دو ماتيريو دائما خاصها تكون اكبر او تساوي دو لا كونترانت دو ماتيريو. لا كونترانت دو سوليسيتاسيون دائما لا كونترانت دو ماتيريو ديال الجسم، لا كونترانت دو ريزيستونس دو ماتيريو ديال البيطون ولا ديال لاسير خاصها تكون كبر من لا كونترانت ديال لا سوليسيتاسيون، باش انطلاقا من هذا الشيء باش ما يطراش لنا واحد المشكل في لا كونستركسيون. دائما خاصنا نفيريفيو لي زيتا ليميت ديال الماتيريو، دائما نفيريفيو لي زيتا ليميت باش ما يطراش عندنا اون بروبليماتيك. مثلا هنا ناخذنا المبيان هنا ديال هنا ان دياغرام كاين فيه لا بروبابيليتي انطلاقا en fonction de contraintes. كنلاحظوا ان لي زيفور دو سوليسيتاسيون، لي زيفور عندنا مثلا هنا لي زيفور دو سوليسيتاسيون، كنلاحظوا مثلا هنا في المبيان لي زيفور دو سوليسيتاسيون اللي كيمثل لنا هاد المنحنى هنا، لي زيفور دو سوليسيتاسيون. لا كونترانت دو سوليسيتاسيون كتمثل لنا هنا مثلا بالخضر هنا لا كونترانت دو سوليسيتاسيون، وهذا وهذا المبيان كيمثل لنا لا كونترانت دو ماتيريو. اذا دائما خاصنا كنلاحظوا ان لا كونترانت دو ماتيريو خاصها تكون كبر دائما من لا كونترانت دو سوليسيتاسيون. اذا دائما خاصها تكون كبر. في حاله مثلا هنا في هذا الجزء كنلاحظوا ان لا كونترانت دو سوليسيتاسيون في هذه المرحله انها اي بلي غون، كنلاحظوا انها كبيره في هذه المرحله هنا. اذا هنا لا كونترانت دو سوليسيتاسيون كبر من لا كونترانت دو ماتيريو. هنا في هذه لابارتي عرفوا انه كاين هنا كاين عندنا بروبليم. هنا يقدر يحصل الجسم، يحصل لا كونستركسيون او الجسم اون ريبتور، انهيار. دونك خاصنا دائما تكون لا كونترانت دو ماتيريو كبر من لا كونترانت دو لا سوليسيتاسيون. الان ساقوم بشرح لي زيتا ليميت. لي زيتا ليميت سو ديفيز ان دو. كاين عندنا ليتا ليميت ultime. هاد ليتا ليميت ultime
prend en considération la capacité portante de la structure. هذا كيعني لينا إذا لا structure ما دازش لينا في لي لي هذا غيندوي لينا لا ruine de la structure الانهيار المبنى. هذا غيكون أن لا structure غتكون انستابل. أما بالنسبة l'état limite du service هاد l'état limite du service prend en considération la durabilité et le bon fonctionnement de la structure. هذا في حالة إلا ما داش لينا dans l'état limite du service هذا ما كيعنيش لينا انهيار المبنى ولكن كيعني لينا la mauvaise exploitation de la structure بحيث أنه تقدر تظهر لنا لي فيسيغاسيون في لا structure une flèche. هنا غنبين لكم مثلا اضرار اللي يقدروا يحصلوا للمبنى في حال اذا ما درسناش مثلا هنا ليطا ليميت ultime. ليطا ليميت ultime غيحصل هنا بالنسبه للمبنى هنا كاين واحد لو غونفيرسمون. كتلاحظ هنا كاين واحد لو غونفيرسمون. هاد لو غونفيرسمون لما درناش اون بون الدراسه ليطا ليميت ultime مزيان غيدي لنا عدم استقرار المبنى وهذا غيؤدي لانهيار المبنى. بحال هنا مثلا اذا مثلا لا ستركتور هنا ما دازتش في ليطا ليميت ultime بحال هنا كيولي عندنا اون ريبتور. كنلاحظوا ان غيولي عندنا اون ريبتور في لا ستركتور. كتلاحظ اون ريبتور هنا كتلاحظ في سميتو كاين عندنا غيولي عندنا بزاف ديال بروبليماتيك بحال هنا في هاد البلاصه هنا كتسمى اون ريبتور او الانهيار ديال المبنى. ريبتور انهيار اذا خصنا هذا كيدرس في ليطا ليميت ultime خاصها دوز لينا لا ستركتور في ليطا ليميت ultime. بالنسبه هنا خصنا لا ستركتور دوز في ليطا ليميت ultime. لما داش لينا في ليطا ليميت ultime هذا غيؤدي لينا لا stabilité غيؤدي لينا à la ruine de la structure, l'instabilité de la structure. بحال مثلا هنا كنلاحظوا un flambage un flambement. كنلاحظوا un flambement. بحال هنا كنلاحظوا un flambement. كاين عندنا واحد الفلومبمون هنا في لا ستركتور وهنا حتى هنا un flambement. اذا هادشي كيؤدي لنا une structure instable. une structure instable هذا كيتسمى لو فلومبمون. لو فلومبمون تحدب. كنلاحظوا واحد تحدب وهذا كيغير لينا في الشكل ديال لا ستركتور. لهذا دائما في ليطا ليميت ultime كنقلبوا حتى على محافظه على الشكل ما خصش فلومباج. حيت الفلومباج كيؤدي لينا الفلومبمون كيؤدي لينا اون ستركتور انستابل في ليطا ليميت ultime. مثلا هنا كنلاحظوا في ليطا ليميت ultime في ليطا ليميت دو سيرفيس اذا لا ستركتور ما دازش في ليطا ليميت دو سيرفيس كنلاحظوا انها تكون موفيز كونسيبسيون دو لا ستركتور. هذا غينتج عليه تشققات هنا ولا فيسيغاسيون كما كنلاحظوا هنا تشققات. كما كنلاحظوا هنا كاين واحد التشققات هنا وتشقق هنا. هذا ما كيعنيش ان انهيار المبنى ولكن كيأثر على ديمومة المبنى. اذا خاصنا نحدوا من تشققات المبنى لي فيسيغاسيون كيتسمى لي فيسيغاسيون تشقق الفيسيغاسيون تشقق. هذه الدراسة خاصنا في ليطا ليميت دو سيرفيس ما يحصلش لنا التشققات ديال لا ستركتور وما غيأديش لصدأ الحديد ولا ما يتصداش الحديد ولا شي حاجة وغيؤدي لنا ديمومة المبنى يبقى صالح ديمومة المبنى. بحال مثلا هنا كنلاحظوا كاينه اون ديفورماسيون او تشوه بحيث كنلاحظوا انحناء ديال السقف. مثلا هنا
في هاد لابارتي هنا لا ستركتور كنلاحظو انحناءات. إذا هادشي كيتسمى لو ديفورماسيون. لو ديفورماسيون تشوه. إذا خاص لا ستركتور مثلا اللي دازت لينا في ليطا ليميت دو سيرفيس ما يطراش لنا هادشي، ما يطراش لنا التشوهات ولا ديفورماسيون. هذه في حالة كتدخل في الإطار ديال لا موفيز اكسبلواتاسيون دو لا ستركتور. هنا السؤال اللي كيتطرح كنقولوا باش غادي نخدمو، واش نكالكوليو بليطا ليميت أولتيم ولا ليطا ليميت دو سيرفيس. إذا هنا السؤال هو on fait le calcul de l'état limite de service ou l'état limite ultime, on fait en fonction de type de fissuration. كنشوفوا هذا كينطلق من type de fissuration. لا كانت عندنا les fissurations sont peu préjudiciables، بحال كان دي ستركتور اللي كاينين داخل المبنى ne sont pas exposés à l'extérieur، كيكونوا داخل المبنى بحال لي بوتر، بحال لي بوطو مثلا sont à l'intérieur de la structure، à l'intérieur داخل المبنى، ماشي خارج المبنى، داخل المبنى كتكون à l'intérieur de la structure. هذه كنكالكولو اغلبيه كنكالكوليها بليطا ليميت أولتيم. ليطا ليميت أولتيم. أما بالنسبة إذا كان دون لو كا دي فيسيراسيون بريجوديسيابل، هاد لو كا بحال مثلا كناخدو اللي كيكون داخل وخارج المبنى، بحال مثلا بحال لي بالكون، بحال لي بالكون لي بالكون مثلا ولا لي سوميل مثلا. إذا هنا كنشوفو لو كا ديفافورابل، بحال مثلا كنكالكولي ليطا ليميت أولتيم وكنكالكولي ليطا ليميت دو سيرفيس وكنقارن بيناتهم. ولكن كنقارن بيناتهم كنشوف لو كا لو بلو ديفافورابل، نشوفو لو كا لو بلو ديفافورابل. مثلا في لي سوميل أغلبية في لي سوميل كنخدمو بليطا ليميت دو سيرفيس. كتشوف انا ليطا ليميت دو سيرفيس هو لو كا لو بلو ديفافورابل اللي كنلقاو، لو كا لو بلو ديفافورابل في ليطا ليميت دو سيرفيس بالنسبه لي سوميل. اما بالنسبه لي فيسيراسيون تري بريجوديسيابل، بحال مثلا كناخدو ريزيرفوار، مثلا لي ريزيرفوار، مثلا لي بيسين كيخدمو مثلا اغلبيه لا بالنسبه كان ريزيرفوار لي بيسين كنخدمو ديما دون لو كا دي فيسيراسيون تري بريجوديسيابل كنخدمو دون ليطا ليميت دو سيرفيس. هاد ليطا ليميت دو سيرفيس كنخدمو بليطا ليميت دو سيرفيس. هذا باش حنا دون لي ريزيرفوار كنشوفو كيكون عندو لي تري كونتاكتي الو، هذا كيقدر يدير لنا الصدى ديال الحديد ومنو يقدر ينهار المبنى. اذا في هذا لو كا دائما دون لو كا تري بريجوديسيابل كنخدمو بليطا ليميت دو سيرفيس. هنا غنقومو بدراسة ديال لي كومبينيزون داكسيون. هما لي شارج اللي كيطبقوا على المبنى. كاين لي شارج بيرمانونت اي الحمولات الدائمه. لي شارج بيرمانونت هما فيكس. علاش؟ الحمولات شده تاثيرها على المبنى لا تتغير بمرور الزمن. بحال مثلا لا خدنا لي بوطو لي بوتر لي دال لي فونداسيون لي زيسكالي لي كلوازون الكارلاج لي مور اكستيريور، هادو كلهم سون دي شارج بيرمانونت. هما فيكس بحيث شدة تأثيرها على المبنى لا تتغير بمرور الزمن. أما بالنسبة للشارج ديكسبلواتاسيون هي راه فاريابل، كتغير مع الزمن، أي حمولات متغيرة شدة تأثيرها على المبنى تتغير بمرور الزمن. بحال مثلا الأشخاص، بحال لابيتاسيون، واش ستان بيرو، هادشي كله غنشوفو فواحد الطابلو إن شاء الله. مثلا هنا لي شارج اكسيدونتيل
هما لي شارج اكسيدونتال بحال اللي كنقولوا لي سيزم الزلازل ولا كندرسوا ليفي دو فون ليفي ديال لو فون مثلا هنا لي طابلو اللي كنعتمدوا عليه مثلا في لي شارج بيرمانونت كنعتمدوا عليه باش نكالكوليو باش نكالكولي لا شارج بيرمانونت مثلا كنعتمدوا على هاد لي شارج بيرمانونت كنعتمدوا على هاد لي على هاد سميتو لي ريزولطا مثلا لو بيتون في ارمي مثلا لو بيتون ارمي كيكون 2.5 طن سور متر كوب بالنسبه لنو ارمي يكون 2.4 طن سور متر كوب بالنسبه مثلا اون بلونش كرو او كور كرو سامبل كتشوف حسب لا دال لو تيب ديالها وكتحط القيمه ديالها شحال غنوريكم لي كالكول ديالهم كيفاش كيتكالكول هادشي من بعد ان شاء الله هي كل حاجه عندها القيمه ديالها بالنسبه لا دال بلان القيمه ديالها شحال كتاخذها وداكشي كل حاجه عندها القيمه ديالها بالنسبه مثلا هنا مثلا لا شارج ديكسبلوطاسيون اللي قلت لكم لا شارج ديكسبلوطاسيون كنعتمدوا على دي فاريابل باش نكالكولي مثلا عندنا لا شارج ديكسبلوطاسيون مثلا لابيتاسيون عندها القيمه ديالها مثلا الا كانت ان باتيمون دابيتاسيون 150 مثلا 150 كيلوغرام سور متر كاري مثلا اذا كان هاد الباتيمون فيه لي بيرو كتاخذ بعين الاعتبار 250 كيلوغرام سور المتر كاري بالنسبه حسب لو كا لا كان فيه لو بالكون لا كان ان تيراس اكسيسيبل و نو اكسيسيبل لا كانت اكسيسيبل 150 غرام سور متر كاري لا كانت inaccessible كتكون 100 كيلوغرام سور متر كاري حسب الا كان في البيبليوتيك كل حاجه عندها القيمه ديالها اون سال دو سبور اون سال دو كلاس سال دو سبور كل حاجه كتاخذ بعين الاعتبار كل حاجه عندها القيمه ديالها باش كتكالكولها ملي كنبغيو نديرو ان كالكول مانيير دون ليطا ليميت ultime ولا ليطا ليميت دو سيرفيس دون ليطا ليميت ultime كنكالكولو بحال هكا دون ليطا ليميت ultime كنديرو ان لو بي يو كتساوي لا سوم ديال 1.35 جي 1.35 جي بلس 1.5 كيو هاد جي قلناها هي لا شارج بيرمانونس هاد لا شارج بيرمانونس قلنا فيها بزاف هاد لا شارج بيرمانونس نبغيو نكالكوليها فيها لو بوا دو ميور فيها البوا بروبر ديال لا دال مثلا دال فيها مثلا البوا بروبر دو روفيتمون فيها بزاف الحاجات خاصنا ناخدها بعين الاعتبار نبغيو نكالكولي جي و كي كما قلنا حسب لو تيب دو باتيمون اذا كان ابيتاسيون اذا كان فيه دي بيرو ولا كان فيه شي سال دو سبور خاصنا نعرفو وهذا كنعتمدو عليه انطلاقا من لو طابلو حسب لو طابلو اللي وريتكم قبل اذا بي يو كنكالكوليها واحد كتساوي 1.35 فوا جي بلس 1.5 كيو اما بالنسبه ليطا ليميت دو سيرفيس لو بي اس كنحسبوها كنحيدو لي كويفيسيون كنخدمو غير بالجي بلس كيو كنحيدو لي كويفيسيون كتساوي لو بي اس كتساوي جي بلس كيو دابا غنقومو بدراسة ديال لي كاركتيرستيك ميكانيك دي ماتيريو مثلا هنا غندرسو لي كاركتيرستيك دو بيتون كنعرفو ان لو بيتون كيتميز بسا كومبريسيون لا ريزيستونس كيتميز بلا ريزيستونس على كومبريسيون مثلا غندرسو حني غنعتمدو عليه لا ريزيستونس على كومبريسيون على لاج دو 28 جور انطلاقا من لي بروفات اللي كانوا سيلندريك كاين هنا اف سي 28 ديالنا تكون 20 ميجا باسكال 22 ميجا باسكال تقدر تكون 25 ميجا باسكال الى 45 ميجا باسكال اغلبيه في لي باتيمون كيخدموا باغلبيه حسب لو كا دو لا ستركتور حسب
تيب دو ستركتور أغلبية في الباتيمون كيخدمو لي بيغو ديتود كيخدمو 25 ميجا باسكال، ولكن إذا كانت بريكونترينت ولا شي حاجة كيقدر تخدم بكتار ولا شي حاجة حسب لو تيب دو باتيمون. أما بالنسبة لاتراكسيون كنعرفو أن لو بيطون القيمة ديال في لاتراكسيون مكيخدمش مزيان. في لاتراكسيون كتكون شوية كتكون فابل، كتكون تقريبا ناقصة القيمة ديالو. كنكالكوليوها بحال هكا حسب هاد القيمة اللي عندنا هنا اف تي جي كتيكال 0.6 بلس 0.06 اف سي جي هكا كنكالكوليو. كتكون القيمة ديالها ناقصة بحيث أن اف سي كتكون كبيرة بكثير من اف سي دو تراكسيون، بحيث أن كنلاحظو أن لو béton résiste mieux à la compression. Résiste mieux à la compression. Le béton résiste mieux à la compression. إذا حنا حسب لي زيبوتيز دو كالكول مثلا في ليطا ليميت ألتيم كنعتبرو أن لاتراكسيون هنا كتكون نيل. كنبغيو نكالكوليو في ليطا ليميت ألتيم لاتراكسيون هنا راه كتكون نيل. إذا هادشي هو. دابا غنتكلم على لو دياغرام دو كونترانت et de déformation par rapport à البيطون. par rapport à البيطون ملي كيوصل لينا لا كونترانت ليميت ديال البيطون، لا كونترانت ليميت ديال البيطون لا ديفورماسيون كتكون 2 pour 1000. يعني خاصنا نعرفو ان لو بيطون ne doit pas dépasser la déformation ديال البيطون ما خاصهاش ديباسي لنا 3.5 pour 1000 حيت quand il dépasse 3.5 pour 1000 la structure va ruiner. إذا خصنا نعرفو أن le béton ne doit pas dépasser 3.5 pour 1000. هنا غنتكلمو على لي كاركتيرستيك داسي. كنعرفو أن لاسي كيتميز بالميم كومبورتمون دون لا كومبريسيون et la traction. أنه كيخدم في لا كومبريسيون لا تراكسيون بحال. إذا كنلاحظو هنا أن il y a deux types d'acier. كاين عندنا دو إليس وكاين عندنا او اديرونس HA اللي كنرمزو ليه ب HA. كنعرفو أن لاسي كيتميز بلا ليميت إلاستيك ديالو. لا ليميت إلاستيك ديالو هي اف او كنرمزو لها ب اف او. مثلا في دو ليس هنا كنلاحظو اف او كتساوي ديالو 215 ميجا باسكال، هنا اف او ديالو 235 ميجا باسكال. بالنسبه للاو اديرونس اش ا كاينين دو اف او ديال 400 ميجا باسكال و اف او 500 ميجا باسكال حسب باش عندنا في لاستركسيون. ولكن في المغرب مثلا كنخدمو ب اف او 500 ميجا باسكال اش ا و اديرونس. بالنسبه لي ديامتر اللي كاينين في السوق دون لو مارشي، الديامتر اللي كاينين في السوق كاين ديال 6 كاين 8 كاين 10 كاين 12 كاين 14 كاين 16 كاين 20 25 كاين 30 40. اغلبيه بالنسبه ل 6 و 8 كيتخدموا في لي كادر كيديروا في لي كادر. وبالنسبه من 10 الديامتر ديال 10 جوسكا 20 اغلبيه الباتيمون ما تلقاش اكثر من 20 ديال الديامتر ديالو. كيكون في لونجيتودينال وبالنسبه لهاد الديامتر ديال 25 حتى 40 كيتخدموا في لي زوفراج دار تقريبا غتلقاو في لي زوفراج دار.
لي زوفراج دار. اما بالنسبه لا سيكسيون راه كنحسبوها، لو انا لا سيكسيون كنحسبوها ب اس دي. لو انا لا سيكسيون كنحسبو بي فوا دي كاري ديامتر كاري سور 4 غيعطينا لا سيكسيون ديال كل حاجه الا بغيتيها. اذا خصنا نعرفو ان l'acier il a le même comportement dans la compression et la traction، وان l'acier كيتميز بلا ليميت الاستيك ديالو، هنا غنقومو بدراسة لو دياغرام de contrainte et de déformation par rapport à l'acier. كنعرفو ان l'acier كيتميز بلا ليميت الاستيك ديالو هنا dans la traction مثلا هنا dans la traction FE، et dans la compression هنا عندنا la limite élastique ديالو هي moins FE. وكنعرفوا ان l'acier il a le même comportement dans la traction هنا في الفوق dans la traction et dans la compression. هنا comme on voit dans le diagramme اللي كنشوفوا ان dans la traction il y a l'allongement, et dans le raccourcissement dans la compression كنلاحظوا هنا la limite élastique. كنعرفوا ان la déformation la limite de déformation اللي ما خصناش نديباسيوها بالنسبه للاسي هي 10% 10 pour 1000 اللي ما خصناش نديباسيوها هي 10 pour 1000 dans l'allongement et dans raccourcissement moins 10 pour 1000 ما خصناش نديباسيوها. اذا قلنا ان la limite de déformation اللي ما خصناش نديباسيوها هي 10 pour 1000 ما خصناش نديباسيوها moins 10 pour 1000 dans la compression. إذا بصفة عامة أن كنستنتجو أن l'acier il a le même comportement dans la compression et la traction. هنا غنقومو بدراسة ديال لي زيبوتيز دو كالكول. غنركزو على مثلا هنا في الأول غنبداو ب لي زيبوتيز دو كالكول بارابور à l'état limite ultime dans l'état limite ultime. من بعد غنشوفو l'état limite de service تنشوفو لي زيبوتيز ديال l'état limite ultime عاد غنشوفو لي زيبوتاج ديال l'état limite de service. Dans l'état limite de ultime, la première hypothèse, les sections plats avant déformation restent droites après la déformation. اش كيعني لنا ان لا كانت une poutre se déforme مثلا une poutre غاديفورما لنا linéairement بحال هكا linéairement كتشوف se déforme linéairement ما غاديش تكون بحال هكا se déforme linéairement. إذا se déforme linéairement se déforme linéairement. إذا هنا غنكتبو déformé linéairement linéaire se déforme linéaire. Par rapport à la deuxième hypothèse de l'état limite ultime, il dit que il n'y a pas de glissement relatif entre le béton et les armatures. هذا كيعني لنا علاش كنستعملوا مثلا هنا لي زاسي او اديرونس، لانه كيفيتي لنا لو glissement entre le béton et les armatures. Dans la troisième hypothèse, il dit que la résistance de béton est nulle à la traction. Et dans l'état limite ultime, la résistance de béton est nulle à la traction. Dans la quatrième hypothèse, le raccourcissement de béton est limité à 3,5 pour 1000, à 3,5 pour 1000 en flexion simple, comme on l'a vu dans le diagramme de contrainte et de formation, et 2 pour 1000 pour la compression simple.
إذن dont le raccourcissement de béton est limité à 3,5 pour 1000 en flexion simple et 2 pour 1000 pour la compression simple. Par rapport à la cinquième hypothèse de calcul, dont l'état limite ultime, l'allongement unitaire de l'acier est limité à 10 pour 1000, comme on a vu dans le diagramme de contrainte des formations. L'allongement unitaire de l'acier est limité à 10 pour 1000. Dans la 16e hypothèse, il dit que on a intérêt à minorer les contraintes dues aux matériaux par un coefficient de sécurité. هذا كيعني لنا هنا كنحاولوا نقصوا بحال لا كونترانت مثلا باغ اكزومبل لا كونترانت دو بيتون مثلا خدناها هي 25 ميجا باسكال كنحاولوا نقسموا بواحد لا كويفيسيون باش نقصوا من القيمه ديال لا كونتاج باش نبقاو في لا سيكوريتي. لهذا كنحاولوا نمينيوري لا كونترانت دو ماتيريو بارابور ان كويفيسيون كنقسموا على ان كويفيسيون باش ينقص لينا من القيمه ديال لا كونترانت كنقصوا منها باش نبقاو في لا سيكوريتي. مثلا دون لو بيتون لا كويفيسيون اللي كناخذوا مثلا في لو بيتون في الحاله العاديه 1.5 في الحاله العاديه، وفي الحاله دون لا سيتوياسيون اكسيدونتيل كناخذوها هي 1.15. ولكن ملي كنكالكولي مانيوال كنخدموا بالحاله العاديه كنكالكوليو بها. اما بالنسبه للاسي لا كوفيسيون اللي كنقسموا به باش نقصوا باش نبقاو في لا سيكوريتي كنقسموا ب 1.15 دون في الحاله العاديه. دون لاكسيدونتيل 1 دون لاكسيدونتيل كناخذوا 1. ولكن حنا ملي كنكالكولي مانيوال كنحسبوا في الحاله العاديه كنقسموا على 1.15. Par rapport à la 6e hypothèse de calcul, les diagrammes de calcul béton-acier vont être des diagrammes de déformation et contrainte des matériaux. Pour le béton, ici, on sait que la contrainte limite de compression ici, par exemple, on prend que la contrainte limite de compression ici est égal à 0,8 fois, par exemple, on prend que FC 28 égale à 25 mégapascal et θ est égal à 1 et la coefficient de sécurité pour le béton. On sait que la coefficient que C28 est égal à 25 mégapascal, on divise par le limite de coefficient ici, le coefficient de sécurité ici qu'on a dit dans la situation normale est égal à 1,5. On divise par 1,5 et par le coefficient ici pour avoir la contrainte limite de compression. On remarque que ici la contrainte est diminuée. Et ça, c'est le but, on diminue pour باش نبقاو في la sécurité. La même chose pour l'acier ici. On a divisé FC, la limite élastique d'acier, et la limite élastique divisée par la coefficient de sécurité ici qui est égal à 1,15 dans l'état normal. On a divisé par 1,15 pour rester dans la sécurité. La sécurité. Par rapport à la 8e hypothèse, dit le diagramme rectangulaire simplifié quand la section n'est pas entièrement comprimée, quand la section n'est pas entièrement comprimée, on simplifie le diagramme parabolique. إذن كنحاولوا إلا كانت عندنا
la section n'est pas entièrement comprimée, on simplifie le diagramme parabolique par le diagramme rectangulaire simplifié. إذن هنا la contrainte de compression limite. إذن هنا كنسامبليفي لو كناخدو لو ريكتونغل ما كيبقاش بارابوليك كيولي ان ريكتونغل هنا. اذا كان لا سيكسيون ني با اونتيرمون كومبريمي كناخدو ان ريكتونغل. هنا كناخدو مثلا لا ديستونس هي y كناخدو لا ديستونس y وهنا من هنا حتى لهنا لا ديستونس 0.8 y. اذا هاد لا بارتي كتولي في هاد لا بارتي كتعطينا ان ريكتونغل. هاد لا ريكتونغل ولي قلنا سي ان ريكتونغل سيمبليفي لا كانت لا سيكسيون ني با اونتيرمون كومبريمي. اذا هنا غنبين لكم هنا كناخدو ان بارابول اللي كان عندنا في الاول اللي كانت لا ديستونس ديالو هي y كيولي ايكيفالون غيولي عندنا ريكتونغل. كناخدو ان ريكتونغل هنا غيولي ان ريكتونغل. هاد غيولي فهاد لا ديستونس ديال 0.8 y 0.8 y. لي برانسيب جينيرال دو كالكول الاشياء اللي كنحتاجوها لي دوني اللي كنحتاجوهم باش نكالكولي كاين اللي غنحتاجو اولهم لي سوليسيتاسيون هما مثلا لو مومون دو فليكسيون l'effort normal et l'effort tranchant. انا غنبين لكم دابا كيفاش. كناخدو مثلا une poutre avec les appuis ديالها كيكون هذاك l'effort normal هو هذا l'effort normal كنسميوه l'effort normal. كاين سيدي l'effort tranchant تي كنرمزو ليه تي كيكون l'effort tranchant. وكاين عندنا لو مومون هذا لو مومون. وعاد دوزيامون خاصنا نعرفو لي دوني ديال لي كاركتيرستيك ميكانيك دي ماتيريو. لي كاركتيرستيك ميكانيك دو ماتيريو خاصنا نعرفو FC28 القيمة ديالها و لي ليميت إلاستيك داسيي حتى هي خاصنا نعرفوها. وعاد خاصنا troisièmement لي كاركتيرستيك جيومتريك لا هوتور لا لارجور ديال لي بوتر بوتريل. المهم هذا الشيء غنشوفو كيفاش كنحسبوه كلشي ان شاء الله في الفيديوهات القادمة ان شاء الله. الهدف l'objectif de calcul calculer les sections des armatures tendues et les sections des armatures comprimées إذا كانوا. Merci de votre attention. شكرا لكم أصدقائي على المتابعة وانتظروا فيديوهات قادمة إن شاء الله. والفيديو القادم إن شاء الله سيتكلم على une poutre rectangulaire en flexion simple. شكرا لكم أصدقائي على المتابعة.